وهذا واش يليق في هذا البرد، عدس خاثر بالخضره يجي بزاف بنين، بنه تاعو عسل، مع واحد الخبز يطيب في ال four يجي مقرمش بزيت الزيتون من الفوق. واش نقول لكم، بزاف بنين. وصفاتي سهلة سريعة واقتصادية وايضا مغذيه وفيها بزاف فوائد. راني درت لكم وصفه على قناتي في اليوتيوب، كيفاش درت العدس بالخضره ويجي عاقد وخاثر وبنه عسل، وتاني كيفاش درت لكم هذاك الخبز اللي يجي مقرمش بطبقه مقرمشه من الفوق ويجي بزاف بنين. ترافقوه مع العدس ولا مع اللوبيا ولا مع اي soupe درتوها. تاني وهاد السلطة اللي كنت رافقتها مع العدس تجي محرحره وتجي بنينه بزاف بزاف بنينه. اطباق شتوية دافئه بامتياز راهي في قناتي على اليوتيوب. انا الشيف جوهر، وصفات سهلة سريعة واقتصادية، واهم شيء تجي ناجحة وايضا مغذيه. راني هبطت الوصفة راهي في قناتي على اليوتيوب، روحوا شوفوا الوصفة، ولا عجبتكم خلوا لي تعليقاتكم. ما تنساوش ديروا لي، اللي ماشي مشترك في القناة يشترك في قناتي ليصله كل ما هو جديد.